الجزء الثاني من الدرس رقم 1: العلاقات بين العناصر الحية في الأوساط الحية. تابعوا معي أعزائي التلاميذ إلى نهاية الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا الكريم. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في قناتكم، قناة أستاذك في علوم الطبيعة والحياة. أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة. تابعوا معنا الجزء الثاني من هذا النشاط رقم 1 التابع للمورد الثاني. إذن في الحصة الماضية أعزائي التلاميذ تعرفنا على أنواع العلاقات بين العناصر الحية، وقلنا هناك علاقات ضمن نوعية. ما معنى ضمن نوعية؟ أي أنها تقع بين النوع الواحد، ولاحظنا بعض الأمثلة ونذكر منها مثال، مثلا طائر السمان يغذي صغاره، وبالتالي قلنا أن هذه العلاقات هي ضمن نوعية. أما النوع الثاني فهو علاقات بين نوعية، وهي ونقصد بها أنها علاقات بين نوعين مختلفين. قلنا أن العلاقات ضمن النوعية تتمثل في العلاقات الغذائية، وهي أهم علاقة في الحقيقة، والعلاقات التكاثرية، وعلاقات الحماية، وعلاقات أو علاقة دفاعية. إذن هذه أنواع العلاقات الضمن نوعية. أما العلاقات البين نوعية فتتمثل في العلاقات التنافسية، التنافس بين الكائنات الحية، والعلاقات التعاونية، ونقصد به التعاون بين الكائنات الحية. الآن بعد ما تعرفنا على هذه العلاقات سندرس اليوم أهم علاقة ونتعرف على أنواع العلاقات الغذائية. إذن أهم علاقة هي العلاقة الغذائية، لأنه عندما تتوقف العلاقة الغذائية فإن الكائنات الحية تموت. إذن أهم علاقة هي العلاقة الغذائية. سنتعرف اليوم على بعض هذه العلاقات الغذائية. إذا نبدأ مع باء: أمثلة عن التنوع في العلاقة الغذائية. إذا لدينا أول علاقة من العلاقات الغذائية، وهي علاقة الافتراس. لدينا مثال هنا: مالك الحزين اصطاد سمكة. إذا هذه العلاقة، علاقة الافتراس، تتم بين كائنين. الكائن الأول يسمى المفترس، والكائن الثاني يسمى الفريسة. ودائما يكون المفترس أقوى من الفريسة، فهنا القاعدة هنا أو العلاقة أو القانون هنا هو أن القوي يأكل الضعيف، وهو القانون السائد في الغابة. مثلا نعطي مثال آخر: مثلا الأسد يتناول أو يفترس الغزالة مثلا، وبالتالي نقول أن الأسد هو المفترس والغزالة هي الفريسة، ونحن نعلم أن الأسد أقوى من الغزالة، وبالتالي العلاقة هنا علاقة الافتراس. هناك كائن واحد فقط هو المستفيد، أما الكائن الآخر فهو غير مستفيد، وبالعكس هو يضر أو يصبح كائن غير مستفيد، وهو الخاسر في الحقيقة. إذن الكائن المستفيد الأكبر هو مثلا في هذا المثال مالك الحزين، هو المستفيد الأكبر من هذه العلاقة. إذن علاقة الافتراس، أعيد، علاقة الافتراس تتم بين كائنين. الكائن الأول يسمى المفترس، والكائن الثاني يسمى الفريسة. وقلنا أن هذه العلاقة تخضع لقاعدة القوي يأكل الضعيف. هذه تسمى الافتراس، وهي أول علاقة غذائية أو أول نوع من العلاقات الغذائية. نتطرق الآن إلى النوع الثاني. النوع الثاني يسمى التطفل. لدينا مثال هنا: الجعفيل. لاحظ معي جيدا، هذا الجعفيل. هنا أيضا نلاحظ نبات الجعفيل.
بماذا يتميز هذا النبات؟ هذا النبات عديم اليخضور. ماذا نقصد بعديم اليخضور؟ أي أنه لا يحتوي أو أوراقه لا تحتوي على مادة اليخضور، ليس لديه مادة اليخضور. ومادة اليخضور تفيدنا في ماذا؟ تفيدنا في عملية التركيب الضوئي وبالتالي تركيب الغذاء. وبالتالي الجعفيل هنا لا يستطيع تركيب غذائي. ماذا يفعل الجعفيل هنا؟ هنا الجعفيل ينمو بجانب نباتات خضراء مثل نبات اللبلاب أو النفل. إذا لاحظ هنا نبات اللبلاب، إذا نلاحظ هنا نبات اللبلاب وينمو بجانبه نبات الجعفيل. هذه الصورة واضحة. نلاحظ أن الجعفيل يلتصق بجذور نبات النفل أو اللبلاب. إذا لاحظ نبات الجعفيل يلتصق بهذه الجذور. هل يلتصق بها ليأخذ النصف الناقص الماء والأملاح المعدنية؟ لا، لأن نبات الجعفيل لا يحتاج النصف الناقص، لا يحتاج الماء والأملاح المعدنية لأنه لا يستطيع تركيب غذائه. إذن يلتصق بالجذور. لماذا؟ لكي يأخذ المادة العضوية. إذن النبات هنا نبات اللبلاب أو النفل يصنع المادة العضوية. عندما يرسل المادة العضوية إلى جذوره يمتصها نبات الجعفيل. إذا نبات الجعفيل يأخذ المادة العضوية جاهزة. إذا هنا تطفل، وهي علاقة إجبارية، حيث أن نبات الجعفيل يأخذ غذاءه بقوة من نبات اللبلاب. إذا النبات هنا نبات الجعفيل أو القاعدة هنا أو العلاقة هي علاقة إجبارية، حيث أن الجعفيل يقوم بامتصاص المادة العضوية مباشرة من جذور نبات النفل أو نبات اللبلاب. وهذا النبات يسمى المضيف لأنه هو الذي استضاف نبات الجعفيل. ونبات الجعفيل يسمى متطفل أو طفيلي أو عائل إلى آخره. عندما يأخذ نبات الجعفيل المادة العضوية من نبات اللبلاب فإنه بذلك يؤثر على نمو المضيف، حيث المضيف هنا يصبح عنده نقص في الغذاء ويصبح عنده نقص في المادة العضوية. وبالتالي كما نلاحظ هنا نبات النفل أو اللبلاب، نبات اللبلاب لاحظ هنا كيف أصبحت أوراقه نوعا ما صفراء وغير نامية نموا جيدا. لماذا؟ لأن نبات الجعفيل أنقص من غذائه وبالتالي أخذ المادة العضوية، وبالتالي هنا نلاحظ نقص في نمو هذا النبات المضيف. إذن العلاقة هنا تسمى علاقة إجبارية. نواصل أعزائي التلاميذ. العلاقة الثالثة هي علاقة التعايش. تنشأ بين جذور بعض النباتات الخضراء، هذه نباتات خضراء، والفطريات، هنا نلاحظ الفطر، بنية متخصصة تدعى ميكوريز. الميكوريز هي عبارة عن جذور، هنا جذور النبات وخيوط الفطر تشكل لنا بنية تسمى الميكوريز. وبفضلها يوفر النبات للفطر مواد عضوية أساسية لكونه غير قادر على تركيبها. نبات الفطر هو نبات غير أخضر وبالتالي لا يستطيع تركيب المواد العضوية. من يوفرها له؟ يوفرها له هذا النبات الأخضر الذي يعيش بجانبه. ويعمل الفطر، بماذا يقوم الفطر الآن؟ يعمل الفطر بفضل شبكته الخيطية. لاحظ جيدا الفطر هنا لديه شبكة خيطية ليست جذور وإنما شبكة عبارة عن خيوط الكثيفة على رفع قدرة امتصاص جذور النبات للماء والعناصر المعدنية كالفوسفور والأزوت. إذن هذه الخيوط كما نلاحظها هنا في الرسم التخطيطي، لاحظ معي جيدا هذه الخيوط تدخل بين جذور النبات وتزيد من امتصاص النبات أو من قدرة امتصاص جذور النبات للماء والأملاح المعدنية. وبالتالي النبات الأخضر هنا عندما يمتص كمية كبيرة من الماء والأملاح المعدنية فإنه يركب كمية كبيرة من المواد العضوية وبالتالي يستفيد منها هو جزء ينمو به هو النبات والجزء الآخر يستفيد منه الفطر. إذن العلاقة هنا
هي علاقة أخذ وعطاء، علاقة نفعية، منفعة عامة بين النباتين. إذن أخذ وعطاء، حيث أن النبات الأخضر يستفيد والفطر يستفيد. إذن علاقة نفعية بين الكائنين، فكلاهما مستفيد. الفطر يستفيد من المواد العضوية التي يوفرها النبات الأخضر، والنبات الأخضر جذوره بفضل هذه الخيوط تصبح لديها قدرة كبيرة على امتصاص الماء والعناصر المعدنية كالفوسفور والأزوت، وبالتالي العلاقة هذه تسمى علاقة تعايش، وهي علاقة نفعية أو تسمى أخذ وعطاء. إذن كخلاصة أعزائي التلاميذ، لخصنا فيها العلاقات الغذائية. قلنا أول علاقة هي الافتراس. الافتراس هناك قلنا كائن مفترس، والكائن الثاني يسمى الفريسة، وقلنا المفترس أقوى من الفريسة وهو المستفيد الأكبر. المستفيد الأكبر هو المفترس، كما لاحظنا في مثال مالك الحزين عندما يصطاد السمكة، فالمالك الحزين هو المفترس وهو المستفيد الأكبر لأنه تحصل على الغذاء. أما الفريسة فهي السمكة التي هي ضعيفة، وبالتالي هي الخاسر في هذه العلاقة. وقلنا العلاقة هنا القوي يأكل الضعيف. العلاقة الثانية سميناها التطفل، تسمى التطفل. قلنا في مثال الجعفيل، قلنا الجعفيل هو الطفيلي وهو المستفيد من هذه العلاقة، ونسميه أيضا المتطفل، الطفيلي أو المتطفل. أما نبات اللبلاب فهو المضيف، هو الذي يخسر المادة العضوية، لأن الجعفيل يتغذى على المادة العضوية من الموجودة في جذور المضيف، وبالتالي هنا العلاقة هي علاقة إجبارية، حيث أن التطفل هنا الجعفيل يتطفل إجباريا على نبات اللبلاب. إذن العلاقة هنا إجبارية. أما العلاقة الثالثة أعزائي التلاميذ هي علاقة التعايش، وقلنا هي علاقة نفعية تتم بين كائنين حيين، ليس هناك مستفيد وآخر غير مستفيد، ليس هناك قوي وهناك ضعيف، وإنما كلاهما مستفيد. ولاحظنا ذلك في مثال النبات الأخضر والفطر، وقلنا أن النبات الأخضر يوفر المواد العضوية للفطر، والفطر يساعد النبات على امتصاص كمية كبيرة من الماء والأملاح المعدنية، وبالتالي هذه العلاقة هي علاقة نفعية، حيث نقول هنا أخذ وعطاء. إذن عرفنا ثلاثة علاقات: الافتراس والتطفل والتعايش، وكل علاقة لديها مميزاتها. وفي الأخير أعزائي التلاميذ، نرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الشرح، حيث تعرفنا على أنواع العلاقات الغذائية. من لديه سؤال أو استفسار فليترك لنا السؤال في التعليق وأنا أجيب عليه. لا تنسوا أعزائي التلاميذ الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى تصلكم الدروس التي نقوم بشرحها. ودعوة صالحة في الأخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.